ايه، السلام عليكم الدراري، كلشي مزيان، كلشي هو هذاك. كنتمنى تكونوا بصحة مزيانه. اللي باقي ما مديرش abonner، يلا دابا دابا راكم عارفين، ديروا subscribe وديروا like وديما الجديد الجديد الجديد. اليوم عندي لكم هاد ايمن السرحاني. ودي دابا تقارن لي هذا، تقارن لي دابا السرحاني مع الدوزي. يلا دابا شنو دابا؟ بحال كتقارن لي دابا انت الزبالة مع القصر، راه هي هادي بالتعرابت، راه هي هادي كتقارن لي الزبانه مع قصر. والله راه صراحة فيني ندوزي راه شي حاجة فيني بان هذا راه ما عرفتها مدفوع دافعين وما عرفت كان في شي هرب لي من شي سبيطار ديال الحماق، من تماك داز ليهم شي غابه صافي ولقاو تماك وجابوه صافي. هذا هو ال plan، هادشي اللي كيبان لي انا. والله الا لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. دابا صراحة هاد السرحاني راه غير خواري، راه كيتسطع على الوقت وصافي، راه التخربيق واش فهمتي. راه هاد المرض راه ولينا كنشوفوه راه بزاف ولا هادشي، ولينا كنشوفوه زعما ولا زعما كيدير شي حاجة زعما باسله، والله الا باسله ما عندها حتى معنى، وغير غير كيخور وصافي. والله الا غير كيتسطع على الوضعية وصافي، والله الا بزاف. والله الا الشي هاد l'instru اللي مدايرين والله الا احسن من الصوت ديالو هو بالله. يلا دابا هاد l'instru انا غادي نعطيه واحد شي حاجة عالية على الصوت ديالو هو، الصوت ديالو هو فهمتي هو اصلا غير كيخربق. هاد ديك الشهرة دابا عنده هو غير جي ودير اغنية ياك، دير لينا كلمات ودير لينا داك الشيء وتخربيق كلمات لا علاقة، دير كلامي حلقة، والله حتى لا علاقة ودير كلامي حلقة. اسمع اسمع. وانا problème نقول لك je t'aime. هاد disque راه معروف، راكم تكونوا عارفين ال disque راه صراحة هادشي راه حامض ما عنده حتى معنى، زعما كيبغي يتسطع على بنادم ولا ما عرفت شنو، بحال كيشوف بنادم بحال ما عرفت منين جاي، من شي كوكب اخر. ودابا راه هادشي راه كيديروها غير الشهرة، راه الشهرة شي الشهرة راه شي حاجة عندهم هما، هي انهم يديروا ال buzz. هذا هو الهدف الاول عندهم هما يديروا ال buzz بشي حاجة حامضة ما عندها حتى معنى. غير كيتسطاو على بنادم وباغيين يركبوا على بنادم، فهمتي، باغي يركبوا على بنادم صحة، زعما هاك تفرج شوف تفرج، يلا بحال شي واحد شاد وشاد عليه شي فردي، يلا تفرج تفرج. والله الا بزاف، والله الصراحة شاد، لا حول ولا قوة الا بالله، ترى بزاف صراحة. هاد والله الا شي هاد الفيديو ما نتفرجش فيه والله. هاد الاغنية اصلا الاغاني ديالو ما عنديش معاه اصلا الاغاني. الدوزي والله الا شي دوزي احسن منه، كما قلت لكم والله الا الدوزي احسن منه بالله. هذا بعلوك تاع الخلا يجي يدير لنا هاد المرض بحال هكا، والله الا بزاف صراحة. لا حول ولا قوة الا بالله. زعما شتي دابا حنا دابا هاد الايام، هاد السنة دابا اللي حنا فيها 2019، شي نهار والله الا شي نهار غادي النهار اللي غتوصل 2030 وان شاء الله، ولا 2025، نقولوا حنا 2025 ولا 2024، نقولوا 2030، والله ما شي هاد الزبل والله ما غادي يبقى دايم، بالله ما غادي يبقى دايم. هاد المرض ما غيبقاش دايم صافي. خاص بنادم كيبغي يتجدد، بنادم كيبغي شي حاجة تكون صاحبي راه بزاف والله، راه شي حاجة حامضه ما عندها حتى معنى والله. والله الا كتشوف زعما هادشي والله الا كتفقد الامل، كتقول ناري شوف. الله، شو الايام شحال هادي كنا عايشين، وليامات الاجداد ديالنا كنا الغنى ما كانش بحال هادشي، والله ما كان بحال هاد التخربيق. دابا ولينا كنشوفوا هادشي سرحاني. الفتيات زعما راه كيموتوا دابا، الدريات راه كيموتوا على بحال هاد المرض هادشي. وراه زعما هي الشهرة، وك خاص بنادم يدير الشهرة باش يركب على بنادم وصافي. داير عليا العساس. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. والله تا بزاف، عرفتي هذا لا بقيت نكمل الفيديو غنصدق قاصو شي حاجة، والله الا راه بزاف، والله الا بزاف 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 كاع ولينا كنشوفو هادشي في قمة التفاهة. راه هادي هي قمة التفاهة. دابا عا بيني وبينكم الاخوان، واش دابا هاد الاغنية انني انا نعتبرها شي اغنية شي حاجة؟ والو، صفر. والله لا شي حاجة حامضة ما عندها حتى معنى. كنتمنى يعجبكم الفيديو. انا حاولت نقول هذاك الشيء صريح، حيت انا عزيز عليا الصراحة، وانا عارف بلا زعما كاينين شي وحدين عزيز عليهم ايمن السرحاني، وراه سرحاني وراه غير خواري كيخور وصافي. غير كي صافي كيطاكي على القضية وصافي، كيخرج لكم شي مزيكا صافي بنادم كيبقى حال فمو مدرح، فهمتي؟ راه بنادم حال فمو صافي، ما كيشوفش، ما خصوش يقول شنو اش هاد المزيكا هادي، خصو يطرح على راسو السؤال، يقول شنو هاد التخربيق، اش هاد الكلمات، اش هاد اللحن، اش هاد. ولكن حنا غير كنعديو بالوقت وصافي، كما كنقولوا كنعديو بالوقت باش ما كان ببصله ببطاطا بخيزوه باللي كان حامضه خرشفه اللي كانت كنعديو به والسلام عليكم، حيت حنا it's Maroc، حنا مروك، فهمتي؟ المهم بلا ما نطول عليكم، ما تنساوش ديروا subscribe وزر like، ونتلاقاو في فيديو جديد، حاجة جديدة اللي غتكون صراحة boum، و نتلاقاو في فيديو جديد. تشاو.